السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعود لكم مجددا مراد من المغرب. ماشي مهم البلاصة فين. المهم بغيت نقول لكم راه داك الحماره، داك العاهره، داك الكلبه، داك الموسخه، داك وجه الويل، داك اللي ما كنحملش دين ام هذيك، غير اش نقول لك، غير انت قسما بالله كلبه وعايشة ديال امك مشرده في اسبانيا في برشلونة طنجاويه، لعنه الله على امك الكلبه. انت حماره، انت تجانكيه اللي ولداتك الحماره، انت كتدقي لي باري وكتكذبي على الناس، الله يلعنة الله عليك. سيري يا حماره، normal عثمان يقبل على امك، شكون يقبل عليك غير عثمان الموسخ بحالك الشمكاره اللي ولداتك. وسطي الحماره تعطي لامك وقت انا الكلبة القواده، نعط الله على امك. والله الا حاجة واحدة كيعجبوني فيك، حاسبيك بحال الكلبة ديالهم. الو هيا الطنجاويه ديري فيديو كي الحماره كيسيروا في امك بال télécommande. انت غير موسخه وكلبه وقرده وشارفه. هاد تصويرتك لامك حطيت تصويرتك غدوخي يضحكوا كاع الناس يا القحبه، نعط الله على امك. انا ما كنحملكش، انا من الاول ما كنحملكش، وانت باينة اصلا خائنة، ما في دين امك لا حتى حاجة، حتى avantage ما عندك. périmée انت قسما بالله، périmée في برشلونة، ما عند امك، ما قبلت عليك حتى واحد، ما قبل على الدين ديال يماك الطنجاويه بهضرتك القحبه، نعط الله على امك الموسخه. مش شحال مرة قلتي لي والله العظيم انا تقطعت من الغبرة وكل شيء. انت جانكيه، جانكيه حق الله جانكيه، ما فهمتش علاش تكذبي، علاش؟ شكون هادي الاخر قابل عليك عثمان؟ علاش خايفة؟ قابل عليك هذاك قبل على سميتو، واخا دقي لي باري واخا ما عرفتي ديري، مال امك مالكي؟ نعط الله على امك الحماره. شحال مرة الحماره نطلق دابا الاوديوات ديالك كترغبي فيا نهضر معاك ما كنبغيش نجاوبك، لعنه الله على امك. انت هي قبح من ديك الصريحة الطريحه، ديك القواده، ديك السحاقيه اللي زبيش، الحماره اللي ولدك، الحماره اللي ولدتها جايبه الهندية مقديه ديال امها الهندية بقوة الجوع، مالك ديال امك كتبيعها في الهندية، نعط الله على امك القواده. كتعجبني نغسلها، كيعجبني نغسل ديك الهندية ونقطعها، نقطع امك طراف القحبه. انت في جوج. انا بعدا ها هو التصويره عندك دابا، التصويره عندك شنو قضيتي بها؟ يلاه عندي النفوذ ندك امكم دكا قسما بالله، المخير فيكم اقسم بالله ندك امو دكان، فهمتي؟ اول حاجة. وثاني حاجة، انتوما كلكم زبل وكلكم اميين متخلفين مهمشين، ما عندكم حتى حاجة كترو، ما عندكم معارف، ما عندكم فلوس، ما عندكم لا زين لا حتى حاجة، ما عندكم غير موسخين كاملين. المخير في الحمار اللي ولدكم يهضر معايا نتقبل امو عينيه صافي. دابا ايوا اجيو عندي، قلتوا التصويره في الاول نعرفوا تصويرتك نديرو انتم عرفتوها، ومن بعد اش غديروا؟ قلتوا غبر ما غبر، ما غبرتش انا، طلعتوا لي في راسي حق الله. هذا الفيديو درتو غير باش نبين للناس بلي مراد ما كيخافش حق الله، واخا تعرفوا ما عرف شنو، اقسم لك يمينا ما ديروا شي حاجة فيكم غير الرباعه ديال الجبناء الموسخين. المخير الحمار اللي ولدو عيط لي نتلاقى معاه نتقبل امو عينيه قسما بالله نقطع امو تقطع والله العظيم. ايوا انتم غير كلاب ما صالحينش. وديك الطنجاوي كنقول لك سيري تقوى ديال الموسخه، سيري للبايره الهجاله، سيري قابلي غير ولدك المعوق الحمار. عندك ولدك كتحكي صريحه صافي، انت عندك ولدك معوق قلت لي فمك الحماره، نعط الله على امك صافي. هادشي اللي خصك تسمعي يا الكلبة. جواد هو الراجل فيكم فاش راجل يا الحمار يا الكلبة المكبوت اللي ولدو انت كاملين نتوما، ولا داك الحقه تا ما نساش الحمار اللي ولدو داك خالد الوليد ديال قطر. انت غير الحمار دي مراتك كتناك في قطر، نعط الله عليك القواد مراتو، نعط الله على امك الكلب القواد.